عم الهادي، عم الهادي، شكون انت؟ اش تعمل لهنا؟ وينو عم الهادي؟ عمك الهادي؟ ايه عمك الهادي مشي على روحه. عم الهادي مات؟ لا لا مش مات، اما نقلوه للفيلا الاخرى وانا سكنت في البيت هذه. انت العساس جديد معناه؟ عساس؟ هذا وجه عساس؟ استغفر الله العظيم يا بنتي، انا المستشار الجديد نتاع رئيس الحكومة. انت مستشار با جديد؟ بوك tellement عنده فيا ثقة حطني بحلاه. طلع يستشير، هبط يستشير. باهي OK. تنجم تعاوني في حاجة؟ انا نعاونك انت؟ بالطبيعة. نسيت المفتاح الداخل في الكرهبة والكرهبة مسكره. كانت تنجم تلقى لي شي حل معني. استنى ساعة يا اخي، انا نتلاقي نحل في مشاكل الحكومة ولا نتلاقي نحلك في مشاكلي؟ Ah bon؟ نقطع روحي انا. عندك collant؟ Collant. يا اخي شبيك عامل في روحك هكا تقول سارق؟ سارقة؟ حاشا وكلا. تو هذا منظر سارقة؟ ليه حاشيك سامحني، اما علاش لابس كولون في راسك ترى؟ شوف انا راني ما نجم نحل كان هكا، امور خبره. يا خويا متقلقه برا، شوف شكون يجي يسرق يحل كرهبتك. اسمعني بربي، عس عس لين نكمل. يقول لي مسكره بال mot de passe. جديد رمضان السنة سبق الخير disponible en replay على ركشة.tn.